ايوه هو شايفك؟ ايوه شايف. لو حاسه مش واخد باله ممكن اقول له بيلعب بقى مش واخد باله. ما هو اصلا المفروض اعملها له سربرايز، فانا يعني عايزاه ما يبقاش واخد مش عايزينه يعرف. استني انا مش عارفه اصورك. اصلا مش عارفه انا بعمل ايه. مش عارفه انا بعمل ايه. مش عارفه احنا بنعمل ايه. يلا يلا خلاص. تفتكري يكون فاهم؟ مش عارفه. حاسه ان انا ايه يلا هتندهيله طيب ولا ايه؟ تفتكري مش الريفرس الاول؟ يلا هما هيخبطونا كده ولا ايه؟ اعمل ايه؟ ايوه اندهيله بقى. اندهيله ايوه اول حاجه اندهيله. هاي ازيك؟ ايه اللي جابك كده؟ عايزة يعني جيت افكر بتتمرن. شوفي احنا بنلعب كورة دلوقتي يعني. ايوه ايه اللي انت لابساه ده؟ ده مش كاستم، ده يعني عادي تيجي في سان فرح ملعب كورة؟ لا انت ليه يو ار سو تاف على فكرة. عادي. ايمن انت رايح فين؟ على فكرة استنى، عايزة اقول لك حاجة. يعني مش عارفة اقول حاجة. No, we were dating for like couple of times. صح؟ اذا كان زمان. ايوه بس يعني كان في حاجة I thought if يعني we can make الأمور تمشي كويس بينا، يعني فكرت انه I propose أو حاجة المفروض ان انت تبروبوز ولا اعمل كده بروبوز؟ ما أنا حسيت ان انت you'll never come. حسيت ان lately بقينا انه like في مشاكل وحاجات خلاص عشان في مشاكل. marry me. نو. عارفة إيه؟ please يعني I'm making all this and it's humiliating and everything. معلش مش هينفع نكمل مع بعض. انت ممكن تستنى نتكلم؟ انا ماتش كورة لسه هكمله. طب استنى. العب يا برنجي. على فكرة استنى. بقول لك ايه، كفايه اللي بتعمليه ده، انت بتحرجي نفسك وبتحرجيني معاكي. بجد كان في حاجة. انت ليه بتحسسني ان انا انت مش قادره تستوعبي ان الموضوع خلص خلاص. بقول لك ايه، اتس اوفر. يعني ايه اتس اوفر؟ اصلا كان في حاجة بينا. استنى بكلمك. عرفت مين؟ ضحى انت كويسة؟ ضحى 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 ضحى